السلام عليكم ورحمة الله. ازيكم يا جماعة؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. النهاردة ان شاء الله هنعمل مع بعض كيكة النايتي محشية بمربى الفراولة او باي نوع مربى انتوا عايزين تحشوا بيه. الكيكة دي يا جماعة سهلة قوي وبسيطة جدا، مكوناتها غير مكلفة لكن بتديكي طعم حلو قوي وشكلها كمان بتبقى حلو قوي من جوه. طيب نبتدي كده. مكوناتنا ايه؟ زي ما تعودنا الاول نصلي على النبي عليه الصلاه وافضل السلام. اللي لسه ما دعمنيش باشتراكه في القناه يا ريت يدعمني باشتراك وكمان لايك للفيديو، ومستنيه كومنتاتكم على الفيديو ده لو عجبكم، وما تنسوش تفعلوا زر الجرس علشان يوصل لكم كل جديد من وصفاتنا. انا عندي هنا يا جماعه مكوناتي سهله جدا. عندي كوبايتين ونص من الدقيق الابيض، عندي كوبايه من الزبده، عندي 3 بيضات، عندي كوبايه من السكر. لكن لو انت مش هتستخدمي مربى يعني في الحشو، او لو حتى مش متاح او انت عايزاها كيكه ساده من غير ما يكون فيها اي حشوه، تقدري تزودي ساعتها نص كوبايه تاني من السكر. يعني انا هستخدم كوبايه علشان انا هحط مربى فراوله. لو انت مش هتستخدمي حاجه في النص فهتزودي كوبايه ونص من السكر. وقلنا 3 بيضات وفانيليا، وكمان هستخدم معلقه كده صغيره من الليمون، وهستخدم نص كوبايه من اللبن، وكمان كيس بيكنج باودر اللي هو 16 جرام، وكمان هستخدم معلقه من الخل. طيب نبتدي بقى. بسم الله الرحمن الرحيم. ازاي نبدا كده في الكيك بتاعنا؟ نصلي على النبي عليه الصلاه وافضل السلام. يلا يا جماعه نبدا. ابتدي بقى كده يا جماعه. بسم الله. انا جبت عندي طبق او بوله. ابتدي احط اول حاجه كوبايه من الزبده، يا ريت تكون بدرجه حراره الغرفه، ولو مش بدرجه حراره الغرفه يعني على الاقل تكون زبده كده لينه. انا هستخدم كوبايه. تمام. وهبتدي ان انا احط على كوبايه الزبده كوبايه من السكر. زي ما قلت لك لو انت هتستخدمي كيك نايتي يعني محشي بالفراوله او محشي باي نوع من المربى هتستخدمي كوبايه، لكن لو مش مستخدمه هتقدري ان انت تزودي كوبايه ونص. تمام. كوبايه ونص من السكر. حطيت كده كوبايه الزبده كوبايه السكر، هحط عليهم ال3 بيضات. بسم الله. بسم الله الرحمن الرحيم. دي بيضه وادي التانية وادي تالت بيض. انا حطيت 3 بيضات لان الكميه اللي عندي كميه كبيره، يعني انا مستخدمه كوبايتين ونص من الدقيق. تمام. طيب حطيت كده ال3 بيضات، احط عليهم فانيليا يعني حوالي معلقتين صغيرين. تقدري طبعا لو فانيليا باكوات هتستخدمي اللي هما الاتنين باكت. تمام. طيب يبقى انا حطيت هنا كوبايه من الزبده، كوبايه من السكر، حطيت عليهم 3 بيضات، حطيت عليهم معلقتين صغيرين من الفانيليا. لو مش متاح فانيليا سايله هتقدري ان انت تستخدمي 2 باكو من الفانيليا. انا بحب الفانيليا السايله لان بتكون ريحتها بصراحه اقوى، لكن لو في نوع انت بتستخدمي من الفانيليا العاديه يعني ريحته حلوه تقدري ان انت تستخدميه عادي خالص. هقلب بقى كده كويس الكلام ده. مكوناتها سهله جدا زي ما انا قلت لك. الزبده طبعا لو بدرجه حراره الغرفه هتبقى سهله معاكي في ان انت وانت بتقلبي، او حتى لو لينه. اقلب بقى كويس الكلام ده كله لحد ما الزبده تدوب معايا زي ما انتم شايفين كده يا جماعه. ابتدي بقى ان انا انزل عليها نص كوبايه الحليب، انا مدفياه قبل ما احطه. تمام. وتقدري ان انت تستخدميه عادي، بس لو هو في التلاجة يستحسن او يفضل ان انت تكوني مدفياه قبليها، او على الاقل يكون بره التلاجة. تمام. اقلب بقى كده مره تانية، بس مش مغلي، يعني انا بس مدفياه تدفيه بسيطه جدا. تمام. ابتدي بقى احط كده معلقه صغيره من الليمون، معلقه كده صغيره او عصره حلوه كده من الليمون، بس كده يديني طعم، ويخلي كمان طعم المربى كده يبان. بس كده. وابتدي بقى ان انا احط كده معلقه صغيره من الخل الابيض، بس كده كفايه. وهقلب بقى كده المكونات دي كويس.
من بعد ما حطيت اللبن والليمون والخل. اقلب بقى كده كويس جدا لحد ما اتاكد ان المكونات دخلت في بعضيها واتجانست كويس قوي. خلاص كده زي ما انتم شايفين انا الخليط عندي تمام ممتاز كده. ابتدي بقى اجيب عندي 2.5 كوباية من الدقيق، احط عليهم باكت بيكنج باودر اللي هو 16 جرام. على 2.5 كوباية دول هستخدم الباكت كامل. بسم الله. وهقلب بقى كده كويس البيكنج باودر مع الدقيق. بسم الله. زي ما انتم شايفين كده. ابتدي بقى ان انا اجيب عندي الخليط السائل وابتدي ان انا انخل فيه الدقيق والبيكنج باودر. ابتدي كده بقى انزل الدقيق والبيكنج باودر. بسم الله. انا هنزلها على مرحلتين. لو انت عندك طبعا المنخل اكبر بتقدري تنزلي الكميه كلها عادي خالص. انا هنزل كده وهقلب زي ما انتم شايفين كده. هقلب بقى كده كويس. اشيل اي حاجه لازقه في الجوانب. اكمل بقى بقيه الدقيق. اكمل بقى الكميه كلها كده خلاص. وهقلب برضو مره تانية لحد ما اخلص كل الكميه اللي انتوا شايفينها دي. وده كده شكل الكيك بتاعي بيبقى سمكه كده يا جماعه. بصوا كده السمك ده هو ده سمك الكيك النايتي اللي احنا عاملينه دلوقتي. تقدري تحطيه في قوالب الكب كيك، تقدري تحطيه في صينيه اللي هي بيكون فيها كده شكل من النص، تقدري انت تحطيه في صينيه عاديه خالص، مفيش اي مشكله في شكل الصواني. الطريقه واحده لكن اختلاف التزيين بتاعك دي بتاعتك انت براحتك خالص. تمام. ابتدي بقى كده اجيب كوبايه الكب كيك. انا هعمل يعني نصها كده وهعمل نصها في اللي هو قالب الانجليش كيك. تمام. ابتدي بقى اجيب الكب بتاعي. انا جبت كده القوالب بتاع الكب كيك، مسحتها في سنه زيت او زبده صغيرين. وابتدي بقى ان انا كده اجيب عندي اي كوبايه اقدر ان انا يعني احط بيها، او حتى اي حاجه تقدري ان انت تحطي بيها. هي سمكها بيبقى كده يا جماعه. نجيب كده معلقه عشان اقدر اتحكم في الشكل بتاعها. بسم الله. انا كده حطيت اول نص يا جماعه. ابتدي بقى اجيب اي نوع مربى، يعني مش شرط حتى فراوله، اللي انت عايزاه اي طعم. تقدري برضو ان انت ما تحطيش عادي خالص براحتك، يعني دي حاجه ترجع لك انت. انا احط كده حوالي معلقه صغيره او اقل كمان في كل واحده زي ما انتم شايفين كده. بالشكل اللي انتوا شايفينه ده، اقل من معلقه صغيره. تمام. الاثناء دي يا جماعه الفرن يكون شغال، وابتدي بقى احط الطبقه الثانيه كده. بصوا كده معايا من الكيك، افرشها كده كويس.
زي ما انتم شايفين كده. وانا في الاخر طبعا هرجها كده رجتين وهي في الصينية، فان شاء الله الشكل بتاعها كمان هيبقى احلى من كده. احط كده زي ما انتم شايفين بس كده. احط شوية كمان هنا كده. يا سلام على الجمال. وزي كده يا جماعه ما انتم شايفين، بعد خلاص ما حطيت الطبقه التانية اشيل بقى اي زيادات بتبقى موجوده يعني على قالب الكب كيك علشان ما يتحرقش معايا. اي مربى وقعت، اي كيك، اي حاجه، حاول كده ان انا اشيلها بمنديل قبل ما ادخل الفرن. انا بدخل الفرن على درجه حراره 180 زي طبعا ما احنا متعودين في اي كيك. وقبل ما بدخل الفرن برج كده بس شويه عشان الكيك ياخد الشكل، ولو لسه فيه فراغات تقدر ان هي يعني الكيك يبقى متناسق ومتماسك. ابتدي بقى اجيب شويه اللي فاضلين احطهم في قالب الانجليش زي ما انتم كده شايفين. ده قالب الانجليش. بسم الله. ابتدي ان انا اوزع عليه كده بالراحه واحده واحده خالص الكيك بتاعي. تمام. احط تاني. اوزع كده كويس. وهحط بقى كده يا جماعه يعني حوالي تقريبا، بصوا كده معايا مش كتير، اوزعها بس كويس. حوالي معلقتين يعني، في دي كده حوالي يعني معلقتين. بس كده. حاول ان انا ما اجيبش في الجناب خالص. ولا في الاطراف للاخر. حطيت كده حوالي بالظبط معلقتين كبار. بس كده. ابتدي بقى ان انا احط اخر الطبقه اللي فوق. وزي ما انتم كده شايفين انا خلاص حطيت الكيك بتاعي الباقي. ابتدي بقى ان انا اقفل عليها كده كويس، ان زي ما انتم شايفين سمكه تقيل شويه، فاقفل عليها بقى كده كويس. اتاكد ان مفيش اي مربى ظاهره كده على الوش عشان تبقى محشيه جوه. وبس كده. ببتدي بقى ادخل الفرن. الاتنين ان شاء الله ياخدوا نفس السوا معاكي. اي طبعا حاجه زياده في القالب انا بشيلها عشان ما تتحرقش مني وتعمل لي ريحه مش حلوه. تمام. بس كده. ابتدي بقى ادخل كده في الفرن، يعني تقريبا بياخد معايا 30 دقيقه. انا يا جماعه مش بفتح الفرن خالص قبل اول ربع ساعه علشان الكيكه ما تهبطش مني. ابتدي احطها اول ربع ساعه مش بفتح عليها خالص، ان شاء الله تقعد معاكي من 30 ل 35 دقيقه. ابتدي بقى ادخل الفرن. ده كده يا جماعه شكل الكيك بعد ما خرج من الفرن. انا بس يا دوبك سبته يستريح بتاع 10 دقايق عشان اقدر ان انا اشكله براحتي واتعامل فيه بالراحه من غير ما يتفتفت مني. انا طبعا الكيكه دي انا عايزه اقطعها لكن هي لسه يعني سخنه شويه فممكن تفرول معايا او يعني تفتفت مني، فانا مش هستخدمها دلوقتي. انا اشوف الكبس الاول دي اعمل فيها ايه او اشكلها ازاي. نبتدي كده نجيب مع بعض شوكولاته غامقه وشوكولاته بالحليب. ابتدي بقى اجيب كده عندي الكبس دي افرغها من الشكل بتاعها. شايفين الجمال؟ بصوا كده، بصوا المربى عامله ازاي، شايفين؟ بصوا الجمال ده. ابتدي بقى اعمل ايه، افرغ كده الكبس بتاعتي او مثلا واحده واحده. وابتدي اجيب عندي هنا شوكليت بالحليب وشوكليت شوكولاته. تمام. وابتدي ان انا اغلف اول واحده كده بالشوكولاته
ابتدي ان انا بسم الله الرحمن الرحيم انزل عليها كده لحد ما الشوكولاته تبتدي ان هي تنزل كده منها. لو حسيتي ان الشوكولاته ناشفه يعني خليها على الحمام المائي بتاعها كده معلقه او شوكه افضل. بسم الله اقلبها كده بالشوكولاته زي ما انتم شايفين، وابتدي ان انا ارفعها بقى بالشوكه كده وامسح ده كويس علشان تبقى مغلفه كلها. تقدري انت طبعا التشكيل ده بتاعك براحتك خالص، بس انا عايزه اخليها زي اللايتس كده اللي انت بتجيبيه من بره، يكون كده مغلف من بره في مربى من جوه، تيجي تفتحيها بقى تلاقي الجمال كله. وبالمنظر اللي انتوا شايفينه ده ابتدي بقى اجيب عندي الشوكليت الابيض وامشي كده عليها حاجه بسيطه بس كده زي ما انتم شايفين بس كده، وارجع بقى عكاس بس كده. ده شكل الكاب. انا هزين بقى يا جماعه باقي الكابس بالشكل اللي انتوا شايفينه ده، وابتدي ان انا ادخله التلاجة علشان الشوكولاته تمسك نفسها، ونشوف لما اطلعه من التلاجة هيكون شكله ازاي. دلوقتي بالنسبه للانجليش كيك بتاعتي دي ابتدي ان انا اخدها كده بسم الله الرحمن الرحيم من القالب، الشكل الجميل من تحت عامل ازاي، وابتدي ان انا احطها كده في اي طبق او حاجه، واجيب بقى عندي سكينه هي بردت دلوقتي، وابتدي بقى يا جماعه ان انا يعني اقطع كده قطع متساويه بالراحه، لان هي عندي لسه ما بردتش يعني 100%، فاخاف برضو ان هي تتفتفت مني، فبالراحه خالص وانت بتقطعيها. تمام بسم الله بالراحه خالص كده. ابتدي قطعتها بقى كده يا جماعه بالشكل اللي انتوا شايفينه ده. بصوا كده اصلا شكل المربى من النص عامل ازاي، خطير يا جماعه، غير بصوا ان هي اصلا هشه قوي ازاي. طيب اعمل ايه بقى بعد ما قطعتها بالشكل اللي انتوا شايفينه ده؟ ابتدي بقى اجيب عندي كده الشوكليت باللبن على بالشوكولاته، وابتدي بقى كده يا جماعه اغلف الكيك بتاعي. وده كده يا جماعة شكل الكيك النايتي بتاعنا بعد ما دخلت بس التلاجة. الشوكولاتة تمسك على الكيك حلو كده علشان تبقى ماسكة نفسها بالمنظر اللي انتوا شايفينه ده كده. بصوا الجمال، شايفين التغليفة بتاعته دي؟ تقدري طبعا انت ما تغلفيوش عادي خالص، مفيش مشكلة. انا برضو عاملة كده يعني شوية من غير ما اغلفهم. بصوا كده المربى باينة منه ازاي، شايفين كده الجمال؟ بصوا كده حلاوة الكيك اصلا، بصوا هشة ازاي وطرية جدا. بصوا نفس اللي بتتباع بره، يعني الحتة من دي كده ب5 جنيه، واحنا عملناها طبعا بكوبايتين ونص من الدقيق، وما خدتش معانا ولا وقت ولا مجهود ولا حتى تكلفة. مكوناتها عندنا كانت في البيت ومفيش فيها اي مشكلة. بصوا كده برضو دي، بصوا المربى، شايفين الجمال ده؟ غلفتها بس كده من فوق، نازلة منها الشوكليت بالمنظر اللي انتوا شايفينه ده. بصوا كده، بصوا دي، شايفين الجمال ده؟ بصوا كده، عايزه اقول لكم يا جماعه تحفه بجد، وبعدين من غير تكلفه، يعني مكوناتها موجوده عندنا في البيت، اي بيت فيه مربى، اي بيت فيه دقيق، الحاجات دي كلها غير مكلفه خالص. وغير كمان الشكل اللي انا عملته ده، يعني تقدري تعمليها شوكولاته بيضه او شوكولاته بلاك اللي هي الشوكولاته، حلوه قوي يا جماعه، حلوه بجد، يعني بألف هنا يا رب على قلوبكم، ان شاء الله تعجبكم. هفتح كده واحده معاكم عشان تشوفوا الجمال. تعالوا كده نفتح دي، بسم الله. بصوا كده، شايفين انا مش مغلفاها من تحت،
لكن في واحده انا مغلفاها من تحت. بصوا كده مغلفاها كلها. بس نفتح اللي متغلفه. طيب بسم الله. بصوا كده الجمال ده. شايفين شكل الورده دي؟ بصوا كده المربى منها طالعه ازاي. بصوا الجمال ده. بسم الله الرحمن الرحيم. ابتدي بقى كده اجيب سكينه. اجيب كده سكينه وشوكه. بصوا الجمال ده كده يا جماعه. عايزه اقول لكم يعني الشكل لوحده تحفه. يعني دي لو اكلتيها الطعم بقى حكايه كمان. بسم الله الرحمن الرحيم. طبعا انا بس يا دوبك خليت الشوكولاته تمسك فيها. بسم الله الرحمن الرحيم. بصوا كده يا جماعه الجمال ده. الله. شايفين كده تحفه يا جماعه. بصوا بصوا الكيكه مفيهاش اي فراغات. حلوه جدا جدا جدا. بصوا كده. يلا كده نفس اللي بتتباع بره بالظبط. بصوا كده الجمال ده. بصوا مفيهاش اي فراغات. وبصوا كمان المربى اهي باينه منها. بصوا كده الجمال ده زي اللي بتتباع بره بالظبط. بل بالعكس مكوناتها انت عارفه انت حطيتي ايه فيها. شايفين الجمال. بصوا كده الحلاوه دي. بصوا كده بألف هنا يا رب على قلوبكم. عايزه اقول لكم يعني شكلها حكايه اصلا. بصوا كده شايفين الجمال. يا رب ان شاء الله الكيك ده يكون عجبكم. نايتي كيك او كيك النايتي حلو قوي يا جماعه. مكوناته سهله وبسيطه. مكونات البيت. قدرتي تعملي احلى كيكه لاولادك بشكل وطعم لا يقاوم. ما تنسوش تدعموني باشتراك في القناه وكمان لايك للفيديو. كمان مستنيه ان شاء الله كومنتاتكم على الكيكه دي لو عجبتكم. وما تنسوش تفعلوا زر الجرس علشان توصل لكم كل جديد من وصفاتنا. ان شاء الله اشوفكم فيديو جديد ووصفات تانية جديدة. مع السلامة.